السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة Cooking with حنان. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في أحسن الأحوال وبصحة جيدة. اليوم إن شاء الله غنقدم معكم واحد الغديوة ولا عشيوة اللي بغيتو، الوقيته اللي بغيتو تناولوها. عبارة عن الروز بالدجاج بالطريقة ديالي، على طريقتي أنا بالخضرة. كيجي لذيذ بزاف وساهل وبسيط، وشوية ديال الدجاج يمكن لكم تصاوبوه. نتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتعاونوني وتبارطاجيو الفيديو وديروا واحد like وتعليق فضلا وليس امرا، وشكرا. نبداو على بركة الله. كناخذ هنا واحد نص كيلو ديال الروز الصفر طويل، كنقولوا الرز ال glacé. كنديروه في زلافه وكنكبوه عليه، كنغطيوه بالماء، كنخليوه حتى كيطلق هذاك النشا ديالو. النشا هو اللي كيبان لك الماء رجع ابيض كامل. كندوزو على البوطه، كناخذ واحد الطنجره اللي كنت ما كتلصقش، كنديرو فيها واحد القياس ديال زيت المائدة وزيت العود مخلطين نص كاس. كنزيد عليهم بصله مشلضه صغيرة، وكنزيد عليهم الثومه، 3 دروسه ديال الثومه. صافي حتى كتشحر هذيك البصيله، وكنزيد عليها القياس ديال الدجاج اللي عندي انا، يا دجاجه يا نص اللي بغيتو. هنا انا خديت هنا 2 فخاد وواحد طريف ديال الصدر. كنزيد عليهم القياس الملحة، معلقه ديال سكينجبير، نص معلقه ديال الابزار، وهنا معلقه ديال القزبر يابس. انا راه طيابي كندير فيه قزبر يابس بزاف. هنا ما غنديرش السمن، عندي سمن ما غنديروش، غندير الضامه ديال السمن باش كيجي خفيف مع الروز. وهذه الضامه ديال زعفران الشعر راها زوينة، احسن انا كتجيني كملون هي احسن، وفيها حتى النسمه كيجي زوين. صافي كنبقاو هاد الدجاج كنبقاو نشحرو في هاد الاقامة ديال هاد البصيله وهاد العطريه حتى كيتشرب مزيان. عاد كنكون طيبة الماء سخون وكنزيدو عليه في الجنيب، كنخلط مزيان هاد الدجاج ديالي حتى كي هذا، كنغطيه كنخليه حتى كيطيب. الوقيته اللي غيطيب فيها شوفوا الروز كي ولا. كنصفيو المرة الاولى والمرة الثانية، كنخلط، كنحيد عليه الماء 3 المرات حتى كيولي بحال هكا، كيبان لكم الروز transparent. فهاد الوقيته كيكون الدجاج ديالنا طاب، كنحيدو من هاد المرق، كنخلي غير المرق بوحدو. صافي كنحيد الدجاج كله من هاد المريقه، لا طايحين شي عظيمات، لا كطيح شي العظيمات ديال الدجاج كنحيدهم، يعني كتولي هذاك المرق صافي. كناخذوا الروز من بعد ما صفيناه مزيان، بعد ما غسلناه واحد 3 المرات ولا 4 حتى كيتحيد النشا، حتى كيبقى الماء صافي. صافي كنزيدوه في هاد المريقه، كنخلطو مزيان باش كيتشرب هذيك المريقه ديال الدجاج. كنزيد عليه 3 ديال الخيزوات، كنقطعهم بمربعات صغار. ها نتوما بهاد الطريقة هادي. كنزيد قريعه حتى هي، انا هنا درت غير 2، اللي عنده 3 يدير 3 د القرعات. راه كل ما زدتو الخضرة كل ما كتجي غنية اكثر هذاك الروز خضيره. وقزبر معدنوس هنا تقريبا واحد 3 ديال المعالق، انا جبتهم congélateur. وعندي من الطماطم مركزه، درت واحد 2 معالق ديال طماطم مركزه، وزدت عليها الماء حتى كتذوب مزيان، وكنخلطها مزيان، وعاد كنزيدها على صافي. كنخلط هادشي هذا، كيكون الماء دابا الماء كيطيب. صافي كندير الماء طايب على هاد الخليط، راه كنديرو طايب باش حتى دغيا كيطيب الروز وما كياخذش معنا واحد الوقت كثير. صافي كنحاولوا الماء نغطيو به الروز، يكون زايد على الروز بواحد الصبيع ولا 2، يعني يكون غاطس الماء وجوج صبيعات. غنزيد واحد الحاجة اللي مهمة، هو طريف ديال الشحمه. هذا الشحمه ديال البقري، فعاود ما غنزيد ليدام اخر، راه كتجي بنينه بهاد الطريقة هادي، راه كتذوب هاد الشحيمه وكتعطي واحد البنه لهاد الروز. وليدام ديال الشحمه راه صحي. هذيك الطماطم المركزة من بعد ما دابت راه هي 6. وعاد غنزيد واحد شوية د العطريه، كنزيد قياس د الملحة قياسنا، سكينجبير كنزيد معلقه، نص معلقه ديال الابزار، وقزبور يابس حتى هو معلقه ولا نص معلقه اللي بغيتو. صافي كنخلط مزيان هاد العناصر تجانس مزيان، كنغطي عليه، كنخليه الوقت اللي غيبان لنا طاب. نحلو مرة نشوفو واحد القسمين ونحلو. دابا هنايا راه باقي لي واحد شوية، واحد القصيم. الوقيته فاش غيطيب الروز وغيتشرب مزيان، غندوز ندير نهز الدجاج غنديرو في ال air fryer ونحمرو. صافي ها نتوما من بعد واحد الوقيته فاش صافي تشرب الروز مزيان. المهم عينينا على الروز. وانا هاد الطنجره هادي عندي ما كتلصقش، كتجيبو فن. صافي راه ها نتوما كي داير، راه باين من شوفوا فاش كنحرك فيه راه باين. شوفوا ها نتوما كي داير، ما كايناش حتى نقطة د الماء، وكيجي زوين ما كيجيش ميدم. واخا دايرة فيه ديك طريفه الشحمه كيجي واعر ولذيذ وواحد النسمه رائعة. صافي كناخذوا الاناء اللي غنقدم فيه، طبيصيل اللي غنقدم فيه، وكنستف بطريقتي. كل مرة كتستف بطريقتها، يمكن لكم ديروه حتى طبيصلات فرديين. انا كيعجبني بحال هكا. ايوا وراه كيجي لذيذ بزاف، طريقه بسيطة. هو الروز راه كلشي كيعرف يصوبو، كل وحده وطريقتها. انا بغيت نشارك معكم طريقتي، راه كيجي لذيذ والدراري كيعجبهم. وندخل فيه شوية الخضيره، وكنبدلو على المريقه، وكنبدلو على بزاف د الحوايج. جربوه هيعجبكم، وساهل وبسيط ومغذي. بالصحة والراحة. ونتمنى منكم، نتمنى اللي وصل معايا حتى لهنا الله يعطيكم الخير لما تبارطاجيو الفيديو باش نعمل فائدة، وباش نحاول انني نبقى متشجعه نزيد نعطيكم اكثر واكثر. وشوفوا الروز كيجي حبه على اختها، كيجي زوين بزاف، رائع رائع رائع. غير جربوه ما تندموش عليه. بالصحة والراحة، والى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله وشهيوه جديدة.